هلا، ونرجع نكمل شرح الأوتوكاد. واليوم عندنا أوامر الموديفاي الجزء الثاني. وصلنا هسه للسكيل اللي هي عبارة عن تصغير أو تكبير للشكل اللي نريده. فمثلا عندنا هسه سيركل. هاي السيركل ورا ما رسمناه وكملنا نجي على السكيل نباوع عليه شنو هي عبارة. هذا الجزء مثلا هذا عبارة عن هذا الشكل. أول شي نسوي له select ورا ما حددنا الأوبجكت نريد نكبره أو نصغره وحسب المسافة نريدها. مثلا نريد نكبره 1.5، نريد نصغره نص. فأجي مثلا هسه على هاي الريكتانجل رسمته، اجيت حددت الشكل عفوا هنا جيت حددته، دست انتر راح يقول لي حدد البوينت اللي تريدها. فمثلا هنا جبنا هاي البوينت حددناها. شوفوا هنا قد مثلا اريد اصغره نص، ف0.5 انتر. هاي صغر عندي نص حجمه. مثلا اقدر احدد اكثر من اوبجكت. هنا نجي حددنا هاي النقطة مثلا، فهنا اقدر اصغرها النص همين 0.5 همين صغرا. اريد مثلا بكيفي مثلا اجيب هنا سيركل. هاي السيركل رسمتها هنا، اريد هاي السيركل هنا ويا هذا حائط وهذا حائط مثلا. اجي من على سكيل احددها انتر، حدد مثلا سنتر وهالشي كبر سويت مثلا على هذا حائط. يعني تفيدنا بالرسم كسرعة. هنا هم حددتها دست انتر، حددت اي بوينت يعني. جيت كبرت مثلا اريد على هاي الجهة، اريد اكبر على الجهة اليمين سويت له كانسل. جيت حددت همين اريد اكبر على الجهة اليسار انت. فيعني حسب الجهة اللي تريد تكبر منها انت الشكل وتغير بالسكيل اللي هو المقياس مالته تحدد. هم جيت هنا مثلا رسمت لي سيركل، اجيت هنا سويت لي سكيل حددتها انتر، حددت على هالشكل. مثلا اريد اسوي الحائط ايش يعني، فاتحكم بالسكيل كيفي وهي مستقبلا تطلع لك يعني الأوامر اللي تريدها. نجي هسه على الأوفست مثلا نقدر ندوس بس حرف الواو مثلا نحدد يطلع لنا أوفست. نحدد مثلا ثرو، نجي هسه هنا مثلا سيركل، اجيت على الأوفست ثرو، حددت الشكل ايش قد اريد. مثلا اريد اسوي مثلا جدار، هذا الجدار مثلا 0.5 عبارة عن جدار صار عندي. نجي على امر الاوفست يفيدني اذا اريد مثلا اسوي جدار او اسوي شكل يعني مثل ما تشوفون هذا الشرح عليه. مثلا ادي هسه رسمت مثلا قطعة ارض، جيت سويت لي هنا مثلا جدار من هنا لهنا وهاي مثلا حديقة. فانا هسه هاي ادي اسوي مثلا بالخريطة اسويها مثلا جدار. فجيت ادوس حرف الواو اختصار للاوفست، اضغط ثرو احدد الشكل اللي اريده. فمثلا على المسافة اللي اريدها مال الجدار انا اعطيها مثلا 1. رسم ادي صغير هيجي، فاسوي له اندو اجي مثلا اعطي اكثر من 1، اعطي مثلا 5 صار عندي هم كبير كلش. فانا حسب المسافة اللي عندي حسب الليمت واليونت اللي عندي
فهسه مثلا جيت اختارت هذا حائط، فارتسوي مثلا هالكبرى ثرو، حددت، فصار عندي جدار مبين. جيت سويت هم لاين منه انتر، هم سويت له اوفست ثرو، جيت حددته مثلا ادهش الجدار. هذا يفيدني بالرسم سريع. ورا ما رسمت هسه هذا الجدار رسمت منه، جيت مثلا تسوي جدار منه، فهذا هسه غرفة صارت عندي، وانا بدي اطب عليها اسوي باب مثلا هنا لاين انتر، وجيت هم رسمت منه هذا اريده منه، اريد هذا باب، بس حددته. ورا ما كملت هذا جيت تسوي لي مثلا هنا تسوي لي حمام، فجيت هسه جريت باللاين منه سنتر، هم منه صعدت منه انتر. جيت على اوفست، هذا اريد يصير شلون الحائط، اخترت اوفست الاختصار الى حرف الواو، واخترت ثرو، بس حددت هاي منه اقل مثلا انا احدد هذا الجدار هالقد، هذا الجدار هالقد، صار عندي هنا مثلا دبليو سي. فأنا من سويت هسه هاي شلون المخطط، يعني شلون النموذج للشكل، فسويت له اوفست وشفت يعني شلون صار عندنا شلون الجدار يعني يفيدني بالرسم. او مثلا عندي سيركل هم اسوي له اوفست ثرو، هم ايش قد اريدها مثلا هالكبرها اريدها ايش. هواي تطبيقات تفيدني موجودة على الاوفست. المهم هسه انا ورا ما كملت هاي خريطة انتبه عليها، ورا ما كملت ادي هنا هاي خطوط اريد اتخلص من يمها. شلون مثلا اجي اخطط احدد خط ما يصير، يعني اذا احدد الخط حتحدد الخط كله، فشو اسوي؟ راح اسوي له ترام، مو ترامب رئيس امريكا، ترامب. فاجي هاي موجودة عندي ترامب، اضغط عليها احدد هاي، بس حددت يعني بدون، بس حددت يعني هو يعطيني اياها قبل. جيت سويت هاي هنا، سويت هذا هنا، سويت هاي هنا من هذا الباب مثل ما قلت كما يصير الباب. جيت هنا سويت هاي اباوع هنا ما عندي شي، اباوع هنا رديت مثلا هي هاي هنا تصير جدار. هاي انا ان شاء الله اشرحلكم شلون ترسمون الخريطة مستقبلا يعني. هذا الباب هيش يعني باب تعبان. المهم الفكرة يعني هاي الأوامر مال موديفاي كلش تفيد بالرسم، خاصة كتصميم. انت كمهندس مدني لازم تعرف تصمم خرائط مثلا اذا تحتاجها، والمعمارة طبعا، وإذا تفيدك طبعا بالتصميم الإنشائي. هو بصورة عامة أوامر الموديفاي مهمة. هسه عندنا بقى أمر اسمه الفيت. شلون يصير هذا الفيت؟ هسه راح ناخذه. هسه نجي على أمر الفيت. الفيت شلون يصير؟ نشوف الشرح مالته عليه. مثلا عندي لاين ويا لاين، هذا اللاين ويا لاين، لاين بصف لاين، واريد اسوي له فيلت. فاجي عالشكل مثلا اللي ادي مثلا هذا اللاين، جي سويت فيلت اختاريت، ادي هسه هذا هنا بصف هذا، وديت اسوي له مثلا شلون العمود او الهاي شكل. فهيش صار عندي شكل يعني. او مثلا اسوي له شافر، حددت هذا اللاين ادي هذا اللاين بصفه،
يعني لازم يكون لاين بصفه، مثلا هنا عندي لاين، حددت هنا، حددت شافر ما صار عندي، فجيت سويت هاي شي، لقيت هذا اللاين مثلا، حددت هذا، صار عندي هيك. بي أكثر من تطبيق يعني يصير عليه. إلى هنا يعني أخذنا الأوامر الرئيسية من أوامر الموديفاي، وأي شي ما فهمتوا موجودة تعليقات، وشكرا لكم على المشاهدة.